ما كنتش عاقل اش طرا الزيت ديال بحال هكا بغيت نعيط على الوالده اي بغيت نقول لها امي ما يمكنش انا فاش يلاه بغيت نهضر مع امي راه مشكل قالت لي علاش سمع الزيت السطل بغيت نهز انا السطل من الكوزينه اش وقع عليا قالت لي جيب سطويه الزيت ديال الفوق بغيت ندعي معايا انا صغري ما تناكل كسكسو ضاير تتقول لي امي عود قولوا قولوا انا علاش ما كنبغيش ناكلو حيت فاش تنجي من الجامع تات كور بسريع سخونة ديك بسريع مي سخونة ما عنديش انا مع الكاع وكرا عافية وخيزو تلقى خيزو مثلا بي خبارك عليا كان مشكل ديال السميدة تنبلو ليا في خاص ديك حنا بغينا غير تاكل سكسو ما تناكل سكسو ما تناكل سكسو وما تناكل سكسو راه انا تنبغي الخبز نعاود ما نجيش معاهم لا تشعليا ولا تشفى ما تناكلهاش بيت تشوف